السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل ما نبداو الفيديو نصلوا على النبي جميع كيف العادة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اليوم جينا غنجدو معكم كسكسو ديال العواشر. مبروك عواشركم وتعوشروا تعاودوا ان شاء الله، والله يتقبل منا ومنكم صالح الاعمال يا ربي يا كريم. ايوا اليوم غادا خديجة دير لنا كسيكسو ديال العواشر، ومرحبا بكم معنا. تفضلي لاله خديجة. شكرا عائشه. السلام عليكم متتبعين قناة يوميات عائشه، مرحبا بكم معنا مرة اخرى في فيديو اخر من نوع اخر، واحد كسيكسو ديال العواشر ان شاء الله نتقاسموه معكم. طريقتنا simple وسهلة وماهله وكثيرش مع هاد الطنجره. خديجة اختي راه elle est en amour، راها مغرمه بالطنجره. طنجرتي العزيزه. المهم نبداو على بركة الله. نتمنى هاد الوصفة تروق الاعجاب ديالكم. المهم كلكم تبارك الله عليكم كتعرفوا ديروا الكسكسو. الكسكسو تاع اليوم غادي نديروه بواحد الطريقة جديد سهله، كنبغيو نسهلوا عليكم و surtout البنيات المبتدئات واللي باغيين يتعلموا يديروا الكسكسو. بسم الله على بركة الله. انا كندير شوية تاع الماء غير باش ما تحرق لياش الطنجره حيت شعلاها. صافي درنا الزيت، يعني قياسنا ما غاديش نديرو بزاف. بسم الله على بركة الله. غادي نديرو الحمات ديالنا. donc كسيكسو صغيور ماشي كبير. غير صغيور. المهم غنديرو الحمات ديالنا ان شاء الله بحول الله. صافي ها الحمات، كلشي غادي نردوه في هاد الطنجره. القزبر. القزبر، جوج مطيشات هاشيتهم في ال hachoir الماجيك حتى هي ديالتي. بصيله هاشيتها حتى هي في سميتو عليه في ال hachoir. ايوا بينا نصليو عليه. اللهم صل وسلم على الحبيب. صلى الله عليه وسلم. البزار على حسب الذوق، الكركمه، دامة الزعفران، الملحه. صافي هذا هو. هادو هما les épices. اللي بغى يدير سكنجبير يديرو، ما كاين. المهم غنديرو قدامكم باش ما تقولوش راه ما كيدارش، راه كيدار سكنجبير غير لو كان ما يكونش كثير. وصافي. المهم شوية تاع سكنجبير باش ما يبقاش راس المعلقة. الفراغ ديالو. صافي غادي نخلي الطنجره ديالتي انا تتقلى، خليوها تتقلى مزيان ونسدو عليه. وبالنسبة لهذا الطنجره هذه الا ما بغيتوش، pardon. الدوار وما يدير. لما بغيتوش تخليوه يتقلى كديروا هادشي كامل ما كتمرقوا. كنهضر surtout مع الناس اللي عندهم هاد الطنجره والبنيات اللي كيبغيو. شحال من وحده دخلات وتساءلات الكسكسو كيعذبني وهذا. هاد الطنجره بحال هكا تخلطوا غير لقامه. هاد الطنجره ولات في partout، كاينه في العالم كامل، الكوكوط الكهربائيه. المهم داك النهار شي بنات دخلوا سولوا، شراوها وما عرفوش الاستعمال ديالها. كيبقاو حيرين واش يسدوا واش يقليو واش شحال من حاجة. المهم شفتوا درنا كلشي. شفتك. ما غادي نزيدو نديرو حتى شي حاجة. درتها في بلاتي شحال درتها على 30 minutes. 30 minutes ماشي هي 30 minutes ديال المكانة العادية. المهم هذه 30 minutes ديالها هي كان 10 minutes واقيلا ديال العادية. ما عليناش. هي الا بغيتو تخلوها تقلى تبارك الله، ما بغيتوش انا ما غاديش نخليه يتقلى. ها هو. ولكن راه اللحم غادي يطلق داك الماء ديالو وغادي يطيب في المريقه ديالو. ايوا حنا نرجعوا معاكم من بعد. وهاد المقيله غادي نديرو فيها البصيله ديالنا اللي غنديرو بها المعسله. غادي نديرو كلشي هي غنديروها حتى تدبال وطيح، ونزيدو عليها شوية تاع الزيت. غنديرو بقى ما تعرفوش بديت كنشم ريحه المعسله. وياه نديرو فيها باش تجي بنينه، ونديرو فيها شوية البزار والمليحه حتى هي باش ما تجيش غير حلوة. سي salé. وواحد الدامه تاع البنه. ديال الزعفران. لا، الزعفران صافي، والقرفه bien sûr. المهم كيف كتشوفوا كلشي ما عندكمش مناش تخافوا، كلشي ديروه في دقه الا الزبيب غنخليوه هو الاخر. تتقرب طيح هاد البصيله الدبال صافي، ونديرو فيها الزبيب ونوريها لكم في الاخر. في الاخر ان شاء الله. انا باغي نزربو باش ما نطولوش عليكم الفيديو ديال الكسكسو. وباش باش يشوفوا انا الكسكسو راه très، راه vraiment simple. rapide، simple و rapide حتى هو. صافي، هاد دابا هنا غادا ندير الكسكسو ديالنا هذا ديال هذا داري. ماشي داري، دياري دياري. ديار. دياري. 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 هذا فيه كيلو، غادي ندير انا كيلو وشي شويه، ماشي بزاف غندير. زيدي، انا ما نتحركش، زيدي تي. ماشي مشكل. كتزرب خديجه. دياري شي شويه، voilà. هذاك كسكس moyen، ماشي رقيق ماشي غليظ. ماشي رقيق ماشي غليظ. المهم البنات هذا ليا الزيت ما عنديش. ها هو جاي في الطريق ولكن غيتعطل. ماشي مشكل. المهم l'astuce اللي بغيت نقول لكم وما تخافوش منه البنات هو الزيت، الملح. خلط الكسكسو ديالك، ناقصو الزيت ولكن ماشي مشكل، هذا غادي نقضي به صافي. كله تخلطوا بالزيت، ما تخافوش منه، ما غاديش يتعجن ليكم، ما غاديش يترول ليكم، وغادي نعمروا عليه. هذا الكسكسو اللي كيكون كسكس كتعمر عليه خديجة اختي الماء، كل واحد والطريقة ديالو، ولكن هاد الطريقة اللي كدير خديجة زوينة في الحقيقة. كيجي داك الكسكسو معلك وما تخافيش منه، ما كما قلت لكم ما كيتكور ما والو، وحتى في التفويره الثانية ما كيطلبش لك الوقت، ما كيطلبش لك الماء بزاف. مازال غادي نزيدو شوية، ما تخافوش منه، خليوه يشرب ومن بعد حلوة. صافي voilà، هانتوما كتشوفوا مغطي بالماء، غنخليوه يشرب ونرجع. وانا غنوريكم هذيك اللقطة اللي ملي غادي يشرب الماء، غنوريها لكم ان شاء الله. ان شاء الله. ها هو البنات الكسكسو شرب الماء كامل، تقولوا نقطة بقات فيه. خديجة غتبدا تحل فيه بشوية بشوية. كنا جبتي القصريه اخرى؟ لا صافي. غنحل وندير في الكسكس. هي كتحل وكدير في الكسكس en même temps، حيت ما جبتليهاش الطاوه الكسكسو. مرض النسيان. المهم هانتوما كتشوفوا ما فيه لا هذاك ما معقد ما مكور ما مخربق ما والو، ما معجن. à peine كتديو وتجيبو كديرو في الكسكاس. ها بارك عليك الكسيكس راه صغير هو. صافي انا غندير هذا يفور وهذا هانتوما ما تخافوش منه. صافي هذا ويجيكم معلك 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 بزاف، وملي تبغيو تعاودوه، المهم ملي نبغيو نعاودوه عاوتاني نرجعو معاكم شي دقيقة ولا شي حاجة غير باش تشوفوا. هانتوما يا سلام يا سلام، حبه حبه. ها صافي ها صافي. يلا يلا نرجع معاكم. ها البصيله طاحت مزيان، ولكن غادا تزيد طيب. غير هي خديجة غادا ندير عليها الزبيب. هادشي كامل وريناها لكم غير على قبل الخفة ديال الحاجة، ما تخافوش. يعني كاين اللي كيبغي يدير كسكسو كيخمم بزاف وهذا، لا ما عندكم مناش تخاف. صافي، راه كلشي ساهل. وغادي ندير عليه شوية السكر، صافي، ماشي بزاف، ونخليها. درنا فيها القرفه، درنا فيها المسائل ديالها. دابا غنخليوها طيب على خاطر خاطرها، تجي هي والكسكسو en même temps موجودين. ايوا يلا. جيبي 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 عندي، جيبي عندي، جيبي عندي. ها هو. ها الكسكسو فار، النص الاولاني، وها الجميلة سكتات. ايوا ديري الكسكسو الاخر يفور عاد نكملو. ها النص الاخر غنديرو دابا يفور. خلي كدير فيه. راني قلت لكم. غير باش نشدها، ولكن راني واقيلا شديتها. معليش، الشيطان. واقيلا خرجتي فيه. صافي، وسميتو عليه، والتفايه ديالتنا حتى هي زدنا عليها هذا. يا سلام. يا سلام يا سلام، واحد الريحه. كلشي كيطيب في مره، ما كتبقايش تسناي. غادي نديرو هذا مع الاذان. ان شاء الله. هانت شوفوا البنات، شوفوا، ما عبرتش هذا الماء، ولكن انا يدي ميزاني، عيني ميزاني. هذاك الغرف كيهز نص سيترو. ها شوف، شفتوا؟ voilà. وما تطلبوش مني تقولوا لي خشي لي يدك تما، ما يمكنش. نقدر في حاله وحده، مني كتكون عندي ال quantité كبيره، oui كندير يدي، ولكن بقوامها، ماشي يد حافيه. وتا ديك la louche مشبكه. الشبكه. هذيك كتعاون بزاف. oui. المهم هانتو البنات. راه خديجة ديما تقول لي انت غتحلي لي traiteur تمايا في دارك. ايوا علاش لا، ما علاش نفع. المهم هانتو راه ما مكور ما والو، وراه غنزيدو شوية تاع الماء. شوفوا تبارك الله كيفاش معلق، شوف معلق وحبه حبه. en même temps ملي كتجمعيه كيتجمع، ولكن ملي كتحلو كيتحل. شوف. المهم انا غنزيد عليه واحد الرشيشه الماء باش يجي vraiment ديزول. و en même temps ما كيشربش الروا بزاف، ملي كتبغي تسقيه ما كيشربش، يعني المرقه اللي كتكوني دايراها ما تخافيهاش ما تقدكش. كيجي معلك. يا سلام. الكلمة الاولى والاخرى كيجي معلك. المهم les étapes كلهم حنا درناهم، غادا تبقى لينا l'étape الاخرى. دابا هادي خاصني نحلها، mais غادا دير لنا الصداع، غنحلها ونرجع معكم باش نعملو فيه الخضرة ان شاء الله. ها حنا غادي نحلو على الحيمات ديالنا اللي راهم غيكونوا طاب. هذيك المرقه كاملة ديال اللحم، من غير ديك النقيطه، ماشي حتى نص كاس اللي دارت في الاول في الطنجره، حيت كانت شاعله قبل ما نبدا. هاد المرقه كلها ديال اللحم باش الطنجره زوينة. صافي طابت الحلمة. دابا غنديرو الخيزو والقريعه والبطاطا الحلوة ها هنايا. صافي. كلشي مقاد. ايوا وغادا تزيدي المرقه ياك؟ لا، ما نزيدو لا مرقه لا والو، مرقه لا والو. صافي. ايوا سمعوها الاخوان والاخوات، ها ما غتزيد لا مرقه لا والو، خضيره غطيب في المرقه ديال اللحم ان شاء الله. ايوا ونرجعوا معكم من بعد. ها حنا جينا معكم نوريكم الكسكس. جميل. خديجة تخزن الخيط جميل. وياه. ها انتم ما دارت فيها لا مرقه لا والو، الا ما درت حتى شي حاجة اخرى. انا حاضر، ولكن بغيت نسمعك تقولي هاديهم. هادشي اللي كاين. ها انت. ها البصيله ديالنا ها هي. ها البصيله العزلة، ها الكسكس ما شاء الله. ها هنا. شفتوا ما مقور ما والو. المهم هادو المبتدئات ولا لياتنا، يديكم سبقوا يدينا، امواتنا وخالاتنا وحباباتنا، ياك عايشة؟ اييه اختي. جاراتنا الحادقات، حتى الخالات ما عندناش وعماتنا الله يرحمهم. ايوا الميمه ديالنا تكون معنا دائما في هاد العواشر، الله يطول في عمرها. ايوا المهم حنا غادي نكملوا نسجلوا ونرجعوا معكم ان شاء الله باش ما ها هو الكسكسو ديالنا من بعد ما وجد لينا، ما شاء الله الريحة ديالو كيفاش طالعه وكيفاش كيبان معلك، ما شاء الله عليك خديجه، اللهم بارك. مرحبا بكم. ايوا ها هو الكسكسو ديالنا، شوف. ايوا جربوه، ما كيطلبش الوقت بزاف وما فيهش تماره بزاف، ولا تبعتوا النصائح اللي عطيتكم في هذا الفيديو ان شاء الله يجيكم معلك وخاتر وغزال بحالكم. يلا دمتم في رعاية الله والى فيديو اخر، وعواشركم مبروكين. ما تنساوش اختكم عائشة من واحد ال like، واحد الاشتراك، واحد commentaire زوين بحالكم. شكرا لك، مع السلامة احبتي واخواني واخواتي.